رقع السكين، لحق يا ولد، رقع السكين. خوش رقي ما تدير عمي. السلام عليكم عمي. عليكم السلام ورحمة الله. فدوى عمرك، شلون الرقي؟ الرقي top، درجة أولى وعلى السكين، إذا مو حلو مرجوع. تفتح لنا واحدة لعاد. ابشر، اختار لك واحدة. على ذوقك. ايه ايه top هذا. ابشر خال، ابشر ابشر ابشر، هذا رقي الزين حجي. ها شوية تعرف خالي حارة. الله يعينك، مثل عليك الشمس. شوفه احمر. مو حلوة. شنو هاي؟ والله هجم كوخك وك شكر. اختار لك رقيه انت عمي. عمي على ذوقك، انا ما اختار. اختار لك رقيه انت. لا لا على ذوقك، على ذوقك. هاي درجه اولى هاي. شوف هاي حتى انفتحت، طب انفتحت. تازه هاي. خذها. اخذها ليش؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونكم خالد؟ مو حلوة. شو طيها خالي؟ شنو مو حلوة؟ والله هجم كوخك. عسل عسل. اي والله عسل. والله عسل وينقط على قلبك حجي. ما يخالف. حجي مو حلوة، افتحنا. مو حلوة مو حلوة. مو حلوة مو حلوة. امنت لله. الله. رقي طيب ترى. عاد هو انا ذاك الوقت. لا لا خليه خليه على راحته، خليه. خليه. وقلي هاي. شو عم طيب؟ شنو مو طيب؟ الله يجيب كوخ. هاي لا هاي ثالثة ولك، ثالثة. ما عجبتني، مو حلوة. اما انا اريدها. والله انا اريدها. الف رحمه على والديك. دلل خالد دلل. طياها. هاي. اختار انا ب 2000 دينار. اختار انا وحده هسه؟ اختار لك وحده. اختار لك وحده. هاي. تفضل عمي قبل لا تدوس. الف رحمه على والديك. هذا الشراي، هذا الشراي. خل شوف تاليته وين تيجي توصل. كلها بالضربه يطلع لك الرقي. رقي ترى درجه اولى ترى. خذها خذها. الف رحمه على والديك على هذا الرقي. لا ابشر. الرقي مالك فاهي، وانا بطلت ما اشتري، ما اريد. شنو ما تشتري؟ ما اريد. حجي هذا بطان، مو وجه نعمه. شنو ما تشتري؟ الله ما اريد ما اريد، رقي مالك مو شيء. ودلل فتحتهن. مشكلتك انت تبيع على السكين. ودلل فتحتهن الله يهجمك. انت تبيع على السكين. يا سكين. يا وهاي فتحت الرقي. وذن فتحتهن. وذن فتحتهن الله يهديك كوخك، وين اوديهن؟ وذن فتحتهن. هن وين؟ اهلك تاخذ الرقيات مثل الاواديم، لا ادبك وما صار دبك. ما اريد يا عمي، ما اريد. ايش سويت انت؟ ما سويت؟ كل اللي سويته قليل بحقك. ولا كانين زارحين وصارف عليهن ساقيهم جاي كيمياوي وحاويهن وتقول لي ما اشتري ولك. الرقم مالك مو شي، خلك بهن براسي. مو شي ولك حلو. هذا قبل شوي شرى، هذا قبل شوي شرى، ليش ما شريت؟ ليش ما اخذت من عنده؟ يعني انت حلقك مليان زفاره وهذا ماكل شكر جاي. ها ها ولك تشتري الرقيات لو لا؟ ما اريد ما اريد. ما تريد؟ ودوني لهنا. والله اليوم لا اطلع ضيم الرق اللي فتحته كله، واطلع الشمس ضيم هاي الشمس اللي انا من الصبح واقف لحد هسه، واطلع ضيم العطلات جبني هسه. الله لا يوفقك ان شاء الله. ان جعلك ما تحشق يا ولد. هالرقيات هاي مو حرام هذا الرقي يا ولد، خسرتني هالرقيات هاي من الله لا يوفقك ان شاء الله. ما تشتري، يقول ما اشتري من البداية. والله مو حلو ولك. شكر شكر شكر، هذا الرقي شكر شكر، هذا شكر والله شكر هذا الرقي. هذا ما تديره، بس الناس مو ذواقه. الله لا يوفقه.